وما يحصل اليوم بين إيران من جهة وأمريكا من جهة أخرى، ومحاولة ترامب فرض العقوبات الاقتصادية على إيران في النفط ومنعها من تصدير حاوياتها النفطية، يدل على تصعيد كبير في المنطقة ربما يحدث مجاعة كبيرة. وقد تحدثت الآثار عن ذلك، ومنها ما كان في الأثر: إذا رأيت في رمضان عمود نار من قبل المشرق، في روايات 3 أيام وروايات أخرى 7، فأعد طعام سنة فإنها سنة جوع. وإيران هي من دول المشرق، فلا أدري سيكون هناك ضربة نووية أو ضرب بعض الناقلات النفطية التي ستشتعل من جراء تلك اشتعالا إلى 7 أيام أو 3 أيام متواصلة، وربما يعني بها تلك الصواريخ العابرة للمدن وللقارات ولغيرها.